الشخير هو صوت صادر من خلال الأنف أو الحنجرة نتيجة صعوبة المرور الهواء عند البلعوم. يعني تيبقى واحد التضييق في الممر الهوائي لو فارنكس، وهذا التضييق في الممر الهوائي هو اللي تيجعل داك الصوت اللي كيتسمى الشخير. لأن المشكل تيكون دائما في قاعدة اللسان، قاعدة اللسان ملي كتلتصق بالحنجرة تعطي هذا الصوت المزعج اللي يمكن له يوصل حتى ل 120 ديسيبل. وهذا 120 ديسيبل عنده واحد التأثير اجتماعي. ملي تيجي تنديروا بعض السؤالات، لا بد من السؤال باش نشوفوا نديروا التشخيص، واش عنده لا فاتيغ، واش عنده لا سومنولونس، واش عنده رغبه في النعاس، واش عنده الضغط الدموي يعني الطونسيون، واش عنده مشكل ديال الديابيت اكسيتيرا اكسيتيرا. ملي ندخلوا في هاد تنعطيو واحد لو سكور، يعني واحد كل حاجه تنعطيوها لو نيميرو ديالها، ولا وصلنا على ان سكور اللي اكثر من 4 تعرفوا بان هذا السيد راه كيدير الشخير. بالتوقف التنفس وتنكونفيرميو يعني وتنزيدو ناكدوا بهذا لاباري هذا اللي تيعطيك لا ساتوراسيون اوكسيجين. هذا راه مهم بزاف، لان قبل كانوا لي زاباري كبار بزاف، كنتي كتمشي للا كلينيك وتيكون واحد المراقب معك. اليوم ولا هادشي مينياتوريزي صغير، ولا الانسان يمكن له يهزها بيدو ويديها مع الدار ويعبر لا ساتوراسيون اوكسيجين، يعني شحال ديال الكميه ديال الاكسجين اللي كدوز في الدم، ويعبر شحال ديال لي زابني تيدير في الساعه. انطلاقا من لو كيستيونير اللي تنعطيو سكون ابل لو كيستيونير دو برلين، لان كان واحد لو كيستيونير كيتعطى، وهاد لو دياغنوستيك بهاد لاباري هذا تنعرفوا الانسان شحال تيدير لي زابني في الساعه. هاد الاختصاص هذا كان داخل فيه واحد عدد ديال الاطباء اختصاصيين. يعني كاين اختصاصي في امراض التنفس بنومولوج، واول ما كيدير الدياغنوستيك في الحقيقه هو لويريل، يعني متخصص في الحلق والحنجره. تيشوف واش ما كاينش شي حاجز على مستوى الانف او شي حاجز على مستوى الحنجره، وانطلاقا من الدياغنوستيك يعني التشخيص اللي غادي يدير اختصاصي في الحلق والحنجره هو اللي غادي يوجه. اما غادي يقول لك هادشي خصو الجراحه، ولا يقول لك الجراحه ما غاديش تكفي، ولا غادي يقول لك على حسب هاد الدياغنوستيك اللي درنا بهاد لاباري هذا خصك تشوف ان بنومو، يعني باش يدير لك واحد القناع على مستوى الانف باش كيلوح واحد لا بريسيون، وداك لا بريسيون اللي كتحل المسالك الهوائيه. ولا غادي يجي عند لورتودونتيست يعني اللي كيدير لي زورتيز هما هادو، هما دي زاباري اللي كنداروا بالليل، خفاف وساهلين في الاستعمال، وتديرهم الانسان كيديرهم في الليل قبل ما ينعس ويفيق في الصباح ويحيدهم. وهاد لي زاباري لي زافونتاج اللي عندهم المزايا اللي كاينه هي كتحيد الشخير 100% بلا عمليه بلا حتى شي حاجه، وتتحيد او ميم طون الاختناق التنفسي اثناء الليل. وهذا الشيء مهم بزاف. الانسان تينعس مرتاح، ولا غدا ملي كتعاود دير له هاد لاباري كتعاود تعبر افيك لورتيز، كتلقى بان كاين واحد التحسن كبير.